الكلمات. في أربعينات القرن الماضي كان الشعر، لا سيما شعر نظام البيت، مدججا بلغة فصيحة وبيان وبلاغة عربيتين تراثيتين قديمتين. كان الشعر العربي مدججا بفصاحة لغوية وببلاغية أيضا، ولكنها تراثية تطاول ما كان من صرح في قصائد اللغة العربية القديمة، وفي رموزها العالية كانت عالية في المطاولة والمجارات، وفي المستويات الأدنى كانت يعني تقليدية وكثيرة، إلى أن وكانت في موضوعاتها أيضا تتواطأ مع المجتمع على أعرافه وتقاليده، وتقدم السائد والمطلوب. فجأة، أو لا أعرف، قد يكون غير ليس فجاءة، يأتي فتى بشعر مختلف بلغة وبلاغة منزاحتين كثيرا عما كان، ويصبح شعره محفوظا من الناس جميعا كثيرا. رأيت كثيرا من الناس يحفظون شعره، مع أنني أعرف أنه لا سابقة لهم بالاهتمام بالشعر. وأيضا جمعني مجلس كبير بعدد من الشيوخ ذوي اللحى والعمائم ممن يذمون هذا الشاعر أخلاقيا ويتهمونه، فعرضت في الجلسة عليهم مقطعا شعريا له، فما كان منهم إلا أن بدأوا يتلون ما يحفظون غيبا من شعر هذا الشاعر، وإذا بهم يحفظونه غيبا هؤلاء الذين يذمونه. فقلت لهم: لقد انتهت مرافعتي، أنتم تحفظونه غيبا وتذمونه، أوكي ليكن. فقصيدتي مهداة إلى هذا الشاب الدمشقي الذي خرج على الشعر في أربعينيات القرن الماضي، نزار قباني. القصيدة نزار قباني، معلقة دمشق. أسرى بطرفك نجمها وكتابها، وسباك منها كحلها وخضابها، وقوامها بالياسمين موشحا، والمسكران فثغرها ورضابها. وندا أفاق على الصباح، فسره أن الصباح سريره آدابها. فيحاء باشرها الزمان، فكان أنشاب الزمان، وما يزال شبابها. هي لا أقول الحسن في ريعانه، لا سحرها منه ولا أطيابها. هي قل بأن الحسن صور نفسه منها، وصار حضوره يغتابها. هي قل بأن الحسن صور نفسه منها، وصار حضوره يغتابها. ويقول عنها إن 7 أنهر عشاقها، ابتلت بهم أثوابها. ويقول عنها قاسيون حبيبها، والآخرون جميعهم خطابها. ويقول ما شاء الغيور، بدا له سبب ولم تظهر له أسبابها. ويقول ما شاء الغيور، بدا له سبب ولم تظهر له أسبابها. فأتح لقلبك أن يكون قميصها، تعرى فيسترها كما جلبابها. وأتح لقلبك أن يكون حمامة، لتظله في الهاجرات قبابها. وأتح لقلبك أن يقدم وردة، فلربما يصفو له إعجابها. إعجاب ساجية اللحاظ،
كنائس في روحها ويضمها محرابها. إعجاب ساجية اللحاظ كنائس في روحها ويضمها محرابها. ولربما وثقت بصدقك في الهوى في آيتين تحبها وتهابها، فتقوم في يدها مفاتيح الرؤى مزدانة آفاقها ورحابها، وتقول هيت لك المفاتن كلها، هذه دمشق وهذه أبوابها. فتقوم في يدها مفاتيح الرؤى مزدانة آفاقها ورحابها، وتقول هيت لك المفاتن كلها، هذه دمشق وهذه أبوابها. ويطل من عليا البيوت بها فتى خيلته ملقا عليه إهابها. ويطل من عليا البيوت بها فتى خيلته ملقا عليه إهابها. شربت ملامحه الجمال بكأسها ورق الشعور فمرتقاه حبابها، حتى استوى شعرا تقطر فوق ما حلمت دوالي واشتهت أعنابها. حتى استوى شعرا تقطر فوق ما حلمت دوالي واشتهت أعنابها. شعرا هو السحر العجيب إذا عرى نفسا فما تدري، إذا عرى نفسا فما تدري الذي ينتابها. حليت قصائده كأن غيومها بلمى الشموس مذهب تسكابها. هطلت ملونة فأصبح موجزا بالرسم في كلماته إسهابها. هو شاعر جاء القريض وقبة لشيوخه ضربت لهم أطنابها. من كل عملاق القصيد كأنه ملك تساق إلى حماه ركابها. خالوا القوافي من عداد عبيدهم، خالوا القوافي من عداد عبيدهم وتخيلتهم أنهم أربابها. وهم وئيم الحق أهل جمالها وجلالها وعداهم أغرابها. حطت رواحلها البلاغة بينهم وتنسبت فإذا هم أنسابها. حتى أتى وعلى يديه حريرها وسوارها وعقودها وملابها. فاهتز عرش الشعر لا متزعزعا وجلا ولا من ريبة يرتابها، لكنه طربا تمايلا بعدما لعبت ببال صنوجه أطرابها. إيه المزار وحسب شعرك رائدا للحب أرضا كان طال يغابها. فكشفت ألوان الجمال لأعين ظمئت ولم تسق الجمال رغابها. نظرت فألفت ظلمة مسلولة دون الجمال سيوفها وحرابها. فتكفكفت أشواقها وتحملت وجع الظلام بأعين أعصابها. وإذا النفوس تفقدت شمسا ولم تلقى استضاف عماءها سردابها. وإذا النفوس تفقدت شمسا ولم تلقى استضاف عماءها سردابها. فمبارك طفل بأعين شاعر بعث الحياة سؤاله وجوابها. فمبارك طفل بأعين شاعر بعث الحياة سؤاله وجوابها. ومبارك هذا الأمير تزينت كرماله وتعتقت أكوابها. وأناب سياف فأغمد سيفه خجلا وأعلن أنه بوابها. وأناب سياف فأغمد سيفه خجلا وأعلن أنه بوابها. الله للشعر الحياة بدونه سيين كان حضورها وغيابها. الله للشعر الحياة بدونه سيين كان حضورها وغيابها. هو ماؤها ونماؤها حتى إذا خط ألم بأرضها فعقابها. يهتز منتفضا ويشهر روحه سيفا لكي يبقى العزيز جنابها. ونزال السيف المجرد
زاد عن شرف العروبة حين حم ضرابها. شأن العظيم إذا استبيحت أرضه، فمصابه في النائبات مصابها. ونزار الألم العميق بأمة خذلت دماء رجالها أعرابها. ونزار الليل الطويل عتابه، لو شد نفسا للمنام عتابها. لكنه ودمشق في أحداقه أغفل وأغفى يحتويه ترابها. وغدا ثاو يمد بنسخه أشجارها، لكنه ودمشق في أحداقه أغفل وأغفى يحتويه ترابها. ثاو يمد بنسخه أشجارها كي يستظل بظله أحبابها. وغدا إذا وقف الزمان مدمنة طلت وريحت بالشذا أعشابها. ورمى إلى الورد الدمشقي الذي حفلت بنشر عبيره أعتابها. وتمثل الشعر العظيم وشاعرا هو كلما دجت الخطوب شهابها. سيطيل وقفته الزمان، سيطيل وقفته الزمان، ويزدهي قمم الخلود بشاعر ترحابها. ويطل رهط الخالدين فقائل من ذا، ويشبه أعين ترقابها. حتى إذا وضحت ملامح وجهه وانجاد عن قمم الخلود ضبابها، ذهلوا أهذا كله في شاعر؟ هذه دمشق وهذه أبوابها. الله